Salam alaikum وليدات, ça va, vous allez bien? J'espère انكم تكونوا بخير وعلى خير. Donc في هاد لا فيديو غنحاولوا نخدموا لو 6e examen اللي هو l'examen de l'académie de Casablanca juin 2013. Très bien. Donc هذا امتحان ديال جهة الدار البيضاء دورة يونيو 2013. فوالا كيف كتشوف معايا في التكست حطت لينا اونتيغون دو جونالوي اونتيغون لا تراجيدي مودرن. تري بيان. الوغ كيف كتشوفوا معايا لي بيرسوناج. دونك اول نظره ديالنا للتكست، يعني ما نحاولش انني ما نقراه معكم، يعني ما كاينلاش نقرا، ديجا هادشي درتو في دي فيديو. دونك كيف كتشوفوا معايا في لي بيرسوناج عندنا اسمان اونتيغون اي كريون. دونك اللي قاري اونتيغون او اللي مفرج في لي ريزومي اللي حطيت في الانستغرام غيعرف انه هذه هي لا سين 13، هي الوحيده اللي جمعت ما بين هاد لي 3 بيرسوناج اونتيغون واسمان وكريون. وكانت ابخي ابخي لو فاس ا فاس، المواجهه اللي كانت ما بين كريون وما بين اونتيغون اللي سميتها لكم في لا فيديو سين 12. دونك هذا من بعد دخلت عندنا اسمان بغات تمشي مع اختها، عقلتو معايا مزيان، مي غتقول لها اختها نو انت راك ما كتستحقيش، غتقول لها تي شوازي لا في اي مو لامور اكسيتيرا. دونك هذا هو التكست ديالنا. دونك كان ما بين اسمان واونتيغون وكريون. والغريب في الامر انه ليكزامان ديال كازابلانكا 2013 تقريبا نفس التكست اللي تحط في هذا ليكزامان هو اللي تحط في اللي صححت لكم اول اكزامان ديال كازابلانكا 2013، حتى هو ديال الدار البيضاء 16 وديال 2019، وكان واحد لي كيسون هما معاودين. دونك تقريبا نفس التكست محيدين منه غير هاد لابارتي الفوقانيه وبادينو من هاد تي شوازي لا في اي مورامون. تري بيان. دونك ها هو التكست قدام عيننا. دونك نحاولوا نجاوبوا على لي ريبونس. دونك هاد لا سين راهي صغيره بزاف حتى من دخل عندنا لو كور. دونك اخر كيتمثل حتى الدخول ديالها ديال لو كور. تري بيان. Alors, les questions. Donc, selon vos connaissances de l'œuvre, complétez le tableau suivant que vous recopiez sur votre copie d'examen. Très bien. L'auteur, titre, le genre, fin heureuse ou bien malheureuse. Alors, بالنسبة l'auteur. Très bien, l'auteur. شكون هو l'auteur ديالنا؟ Ce n'est que Jean Anouilh. Alors, le titre de l'œuvre, Antigone. Le genre de l'œuvre, c'est une tragédie moderne ou bien pièce de théâtre. Alors, بالنسبة la fin heureuse ou bien malheureuse. Donc, احنا كاملين عارفين la réponse, la femme malheureuse. علاش؟ حيت il s'agit d'une tragédie. Ou la tragédie كيكونوا عندنا un ou bien plusieurs personnages qui trouvent la mort à la fin de la pièce. Donc, la femme malheureuse. Donc, Jean Anouilh Antigone, tragédie moderne. Malheureuse علاش؟ لأنه كريون في الآخر غادي يبقى seul بطبيعة الحال. غادي يفقد sa femme, son fils اللي هو ايمون et sa nièce Antigone. Deuxièmement, افون سيت سين، يعني قبل من هاد لا سين، يعني اش كنقول لكم خاصكم تكونوا حافظين الريزومي ديال لي سين باش تحاولوا ديروا لا سيتياسيون دو باساج. هذه هي لا سيتياسيون دو باساج، حطوها سو فورم دو كيسيون، يعني كنأطروا النص. افون سيت سين، من قبل من هاد المشهد، كو دوموندي كريون ا اونتيغون اي كو شيرشيتي. قبل من هاد المشهد، قبل ما تدخل اسمان، شنو كان طلب كريون من اونتيغون اللي عقلتو معايا مزيان فاس ا فاس، اخر بارتي الفاس ا فاس، بدا كيذكرها بلافي كي لاطون، بالحياه اللي كنتظرها. بدا كيتحدث لها علاش؟ على لو بونور، على السعاده ديالها. ملي بدا كيقول لها انها تزوج بمن بايمون، السعاده ديالك كانه يكونوا عندك دي زونفون، يكونوا عندك اون ميزون، متفقين؟ ومن بعد غادي تمرض عليه اونتيغون لانها بغات واحد لو بونور، واحد السعاده اللي هي ابسولي. تري بيان. دونك la réponse. Crayon lui demandait de se taire. طلب منها انها تلتزم الصمت، ما تقول والو. de ne pas raconter sa transgression de la loi. ما تعاود حتى شي واحد، يعني كان كيحاول انه يبروتيجيها، كان كيحاول انه يحميها قبل من هاد لاسين، ياك؟ قال لها باللي هاد السر ما تقول لي حتى شي واحد، ما تقول لي حتى شي واحد انك انت راك تحديتيني. تري بيان. car il cherchait à la sauver. دونك هذا هو لو بيت ديالها، هذا هو الهدف من الكريون، هذا هو لا ريبونس ديال لا كيسيون كو شيرشيتي. علاش كيقلب؟ يعني لانتونسيون، يعني لو بيت، يعني الهدف ديالو de la sauver de la peine de mort et la préserver pour le mariage de son fils. Très bien. كيحاول ينقذها من انه ما تناش داك لو ساتيمون اللي هو مخرجو، العقاب ديالو، وباش انها تزوج بالولد ديالو. Très bien. Alors, relevez dans la scène deux éléments qui montrent qu'il s'agit d'une tragédie. Question 3. قال لك جبد لي من لا سين اولا من التكست جوج ديال العناصر اللي كيبينوا ان احنا عندنا تراجيدي. الا كانت عندنا تراجيدي، يعني اننا خاصنا شنو كيكون في لا تراجيدي؟ لا مور، يعني خاصنا نقلبوا على لي زيكسبريسيون اللي حاضر فيهم هاد لو تيرم ديال ديال الموت. دونك كاين عندنا بزاف ديال لي زيكسبريسيون في التكست كيف كتشوفوا معايا. دونك كاين عندنا هاد ليكسبريسيون الاول، هذا هو ليليمون الاولاني، سي فو لا فيت مورير il faudra me faire mourir avec elle. الا قتلتيها انا خاصك تقتلني معاها.
زيد وكاين عندنا هاد لو تيرم تي شوازي لا في اي موا لا مور دونك هادو هما لي دو زيليمون اللي فيهم لا مور دونك هادو دي زيليمون اللي كيدخلوا لا تراجيدي دونك هما هادو تي شوازي لا في اي موا لا مور ولا قتلتيها انا غتقتلني معاها دونك هنا عندنا نقطه 4 pourquoi Ismaël demande-t-elle pardon à sa sœur علاش اسمان دخلت دابا وطلبت من اختها المسامحه باردون كاتل في يعني اشنو دارت لختها دونك اللي قاري اونتيغون غادي يعرف انه اسمان في الاول كانت عارضت اختها ما بغاش تمشي معاها يعني عيات ما تقنع فيها دو رونونسي ا سون بروجي اللي هو لونتيرمون دو بوينيس علاش دابا جاي تطلب من المسامحه لانها كانت قالت لها في الاول انا جو نو سوي با كوراجوز انا ما عنديش شجاعه وكانت خايفه من الناس من لا لوا كانت خايفه من كريون كانه اونكل وخايفه منه كانه هو لو روا دو تيب كانت ديما كتذكر اونتيغون بانه يعني ركزت لها على داك لو فيغ سوفرير ان راه غنعاني وإلا تحدينا لا لوا دو كريون ان ايورون ان بروندرون افيك لور ميل بغا غادي يقتلونا غادي يعذبونا متفقين دونك الوغ شنو هي لا ريبونس في هاد ليكزامان غنقولوا اسمان لوي دوموند باردون طلبت منا المسامحه كاري لافي بور دو مورير كانت خايفه من ان الموت كانت بوغوز خوافه في البدايه كانت خايفه من الموت اي نافي با دو كوراج دونك هذه هي لا ريبونس 5 recopie le tableau suivant et complétez-le avec les éléments qui définissent les rapports العلاقه entre les personnages très bien donc هنا عطاونا دي personnages يعني مواجهه وقال لك لي زيليمون كي مونتر كي كونتر كي très bien يعني مثلا غتجبد لي من النص واحد جمله واحد ليليمون اللي كيبين مثلا غير اليمون واحد اللي كيبين مثلا اونتيغون ضد اسمان اولا اونتيغون ضد كريون دونك نبداو بليليمون الاولاني اونتيغون كونتر كريون تري بيان الوغ اونتيغون كونتر كريون مثلا او بيان اونتيغون كونتر اسمان دونك هادي ليليمون الاول اللي عطاونا في ليكزامان نقلبوا على دونك نشوفوا معايا التكست مزيان هنا اونتيغون كونتر كونتر اسمان الوغ هذا هو التكست نحاول نعطيه لكم كامل وانتوما خذوا معايا لي زيليمون دونك تقريبا هادو هما لي زيليمون اسمان اونتيغون دونك هذا هو التكست ديالنا دونك نقلبوا على الليمون الاول اونتيغون ضد اسمان اوكي فهم نون با مانتنون با توا سي موا لا ما انت ماشي تي دابا اللي غنمشي انا بوحدي انا اللي غنمشي دونك هذا كيبين ان اونتيغون بعدا ضد اسمان هذا هو ليليمون الاول اولا ناخذوا هاد ليليمون ديال تي نو تي فيغير با كو تي فا فينير مور افيك موا مانتون راك ما كتستحقيش دابا تجي معايا مع اختها دخلت وقالت لي انا غادي نمشي معاك حتى انا غنمشي معاك الا قالت لك خيا وإلا قتلتيها حتى انا غتقتلني معاها دونك ها هو هاد ليليمون هي هاد لا فراس تري بيان الا خدينا ثاني عندنا اونتيغون كونتر كريون اونتيغون كونتر كريون يعني اونتيغون ضد كريون ملي بدات كتقول لي مثلا هايا كيسكو تي اتون بور مو فير تير كتسنى باش تسكتني الون كريون ان بو دو كوراج allons cuisiner puisque le faut donc هذا التحدي très bien les deux sœurs contre crayon الخواتات بجوج contre crayon ملي قالت لها مثلا si vous la faites mourir il faudra me faire mourir avec elle هذا هو ليليمون اللي كيبين الخواتات بجوج الا قتلتيها حتى انا غادي تقتلني معايا يعني هما بجوج تضادوا تحدوا على من على كريون اولا مثلا هذيك ليكسبرسيون ديال اونتيغون مشات عند كريون قالت له تي لونطون كريون ال اوسي راه حتى هي غادا تمشي حتى هي غدير نفس لو جيست تري بيان واخر حاجه عندنا هي كريون كونتر اونتيغون كريون كونتر اونتيغون من عيط على لي غارد وقال لهم ايميني لا ديوها دونك هادو هما لي زيليمون والعناصر اللي كيبينوا دونك ها هي لا ريبونس تري بيان دونك نعطيكم لا ريبونس دونك هي هادي الوغ ها هي لا ريبونس دونك لي بيرسوناج دونك هادو هما لي زيليمون اللي عطيتكم تري بيان الوغ غنمشيو sixième donc question 6 finalement quelle est la réplique qui rappelle la loi de crayon citée de la première scène donc قال لك شنو عطاني لا ريبليك واحد ديالو يعني ريبليك غنبداو من النص اللي كتذكرنا باش بلا لوا دو كريون اللي كنا شفناه في السين الاولى سينين اللي هي لو برولوغ شنو بعدا لا لوا دو كريون اللي ما كنتش عارف لا لوا دو كريون ما تقدرش تعرف هاد لا ريبليك لا لوا دو كريون انه قال لك كان كونك في لو برولوغ اللي عطاتو معايا مزيان شنو قال لنا كان كونك اوزغا لوي روند هذوك لي فينيراي سورا امبيتويبلمون بيني دو مور اي واحد غادي يتجرأ ويعطي مراسم بدا في البوليميس راه غادي يتعاقب باش امبيتويبل لا بين دو مور غادي يقتلوه يعني غيعدموه المهم غادي يقتلوه تري بيان الوغ يلا فين في التكست هاد لا ريبليك اللي كتبين انه كتذكرنا بلا لوا دو كريون اللي كنا شفناها في البرولوغ دونك ها هو التكست قدام عيننا هي هادي سي فو لا فيت مورير il faudra me faire mourir avec elle هادي اللي كتذكرنا بكريون الا قتلتيها
راه خاصك تقتلني معاه، يعني الا قتلتها هي راه تحداتها. دونك شنو المصير ديالها؟ انه الا قتلتيها دونك هذا هي المصير ديال اونتيغون لان تحدات كريون. دونك هذه هي لا ريبونس. تري بيان. لا سي فو لا فيت مورير il faudra me faire mourir avec elle. Donc غنمشيو ل 7. Quelle figure de style reconnaissez-vous dans cette réplique et exprimez-t-elle؟ يعني تقول شنو هي figure de style وتقول ليه في recherche الهدف منها. Tu as choisi la vie et moi l'amour. شنو الهدف من هاد لا figure de style؟ وين فيغور دو ستيل؟ هذه هي اللي تحطت في ليكزامان، تعاودت في ليكزامان ديال كازابلانكا 2019. هذه سي اون اونتيتيز. علاش؟ لانه عندنا جوج كلمات متناقضين اللي هما لا في اي مو لامور. الوغ اش كتبين لنا هاد لا فيغور دو ستيل لي في ريشيرشي، يعني الهدف منها كتبين لنا مثلا لو ديستان اوبوزي ديال لي دو سور، يعني القدر ديالهم، هذيك اختارت الموت والاخر اختارت الحياه. اولا مثلا نقدروا نقولوا لهم alors la figure de style qu'elle exprime très bien, c'est une antithèse qui montre le côté tragique de la pièce et l'impossibilité d'éviter la mort à Antigone. يعني أن ما يمكنش أنها تفادى الموت لأنه المصير ديال أنتيغون راه محسوم dès le début, dès le prologue. Très bien. Alors 8. Comment expliquez-vous que Crayon parle peu pendant cette scène et ses répliques sont courtes؟ كيفاش تقدر تفسر لنا أنه كريون ما كيهضرش بزاف، يعني لي ريبليك ديالو راهم قصار بزاف في الحوار ديالو مع أنتيغون. Alors كريون هاد لي ريبليك اللي كيبانو قصار كيبين لنا انه انتيغون راه هي اللي ربحت التيغان، هي اللي ربحت التيغان، لانه هي من بعد في الاول كان هو اللي كيقنع فيها، من بعد من قال داك لو مو ديال لو بونور هي تمرضت عليه، دونك حسات براسها ان هي اللي ربحت التيغان. تري بيان. الوغ شنو غادي نقولوا 8. دونك تبعوا معايا في لا ريبونس. لي كورت ريبليك دو كريون مونتر qu'il est dominé, qu'il perd le face à face، يعني انه صافي ما بقى عنده ما يقول. qui ne réalise pas son vœu، يعني الامنيه ديالو ما غتحققش، يعني دار اللي في جهده باش يقنعها مي اونتيغو ما بغاش تقنع. et qu'il a tout dit et tout fait، يعني دار المستحيل. اللي قاري الفاس فاس غيعرف انه كريون راه دار المستحيل باش ينقذ اونتيغون مي اون فان، يعني سون ريزولتا. تري بيان. الوغ نمشيو 9. relevez 4 éléments appartenant au champ de l'opposition et du refus. يعني هنا عندنا لو شون ليكسيكال ديال لوبوزيسيون، ديال التعارض، ديال الغوفي، ديال الرفض. يلا جبد لي لي زيليمون من التكست. دونك عطيتكم التكست. الوغ شنو هما هاد لي زيليمون؟ دونك كاين عندنا مثلا نون با توا، ماشي تي. جو نو فو با، ما بغيت. ليسي موا. كيس كو تي فو توا اوسي، با مانتنون. دونك هادو كلهم دي زيكسبريسيون اللي كيدخلوا فاش في لوبوزيسيون، في التعارض، في واحد المواجهه، في واحد الغوفي، الرفض. ما تمشيش معايا، لا ما تمشيش، هادي مهم. دونك كيسيون 10. دونك هو واحد ليكزامان اللي كان ساهل. دونك هادي اخر كيسيون. دوني ان تيتر ا سيت سين. شنو لو تيتر اللي نقدروا نعطيو لهاد لا سين؟ كاين عندنا بزاف ديال لي تيتر كيف كتشوفوا معايا، هذا هو التكست. دونك كاين بزاف ديال لي تيتر اللي نقدروا نقولوا، مثلا نقدروا نقولوا هادي هي لا فان دو فاس ا فاس، النهايه ديال الفاس ا فاس. ممكن نقولوا انه لي دو سور كونتر كريون، خواتات بجوج ضد كريون. ممكن نقولوا 2 كونتر 1. ممكن نقولوا كريون بيرد لي فاس ا فاس، يعني كاين ممكن نقولوا لا فان دو كونفرونطاسيون افيك انتيغون، نهايه المواجهه. يعني كاين عندنا بزاف ديال، ممكن نقولوا لو ديستان دونتيغون، لو سور دونتيغون، القدر ديال انتيغون. ممكن بزاف ديال لي تيل نقدروا نعطيو لها التكست جينيرالمون. المهم هنا عطيتكم دي زيكزامبل. الوغ لاحظوا معايا. دونك كاين عندنا كريون perdre le face à face, la fin du face à face, les deux sœurs contre crayon, le mot inévitable, 2 contre 1, la mort inévitable، يعني الموت اللي ما نقدروش نتفاداو، يعني صافي، يعني المصير ديال انتيغون راه هو لا مور. تري بيان. دونك كيف كتشوفوا معايا هذا هو ليكزامان ديال لاكاديمي دو كازابلانكا 2019 اللي هو واحد ليكزامان في المتناول. الوغ جيسبيغ انكم تكونوا استفدتوا. غنحاول ديما ندير لكم هاد لا ميثود غير نقربكم من لي زيكزامان اكثر وتشوفوهم كيفاش كيتحطوا. الوغ جيسبيغ انكم تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. ما تنساوش انكم تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم. بون شانس، بون كوراج اي بون كونتينياسيون.